الرحلة كلها بهذا الوحش الجيب رانجلر. هذا الفيديو انا ما اعرف انا وين، انا ما اعرف انا وين رايح، ما اعرف اي شيء، بس اتمنى يا رب انه يطلع الفيديو مرة فخم. محمية الطيور. ما هو راضي يقلدني. سلام ياهو قلدني مو راضي. شباب شوفوا شجرة سامة، يا ويحي شجرة سامة هاي، شوفوا كيف اغصانها هذه الشجرة السامة يا اخي، سبحان الله يا اخي. يا واد ما شاء الله تبارك الرحمن، منظر منظر يا الهي. ويلكم تو جبال فيفا. انتوا عارفين ايش هذا اللي انا لابسه؟ هذا هذا اللبس التراثي حقت اهل جبال فيفا واهل الجنوب، بيلبسوا هذا الريحان، هذا الورد، حتى ريحتها مره جميله، يعني لو تلبسها حتبقى تشم هذه الريحه الجميله طول ما انت لابسها. ما شاء الله تبارك الرحمن. تشوفوا الغنمات وبرا كيوتين قاعد يتغدوا. تعالي هنا يا بنت الذين، راحت شربت تخاف مني. مدينة الباحة وبالتحديد وادي ديعين. مدينة تراثية كاملة، حي كامل زي ما هو، وصامد من هذاك الوقت إلى الآن، ما طاح ما انهدم ولا شيء. وهذا الشيء يثبت لنا على الأساس القوي، بس يخليك تتساءل في مخك كيف هذاك الزمان قدروا يسوون شيء زي كذا يا اخي. كمان من ايش؟ من حجر يا اخي. حصل لي التواء برجلي يا عمي. درج مرة صعب، أي أحد يجي هنا لازم ينتبه من الدرج، يعني لا يقعد يجري في الدرج. الحجاب وكل شيء ما شاء الله تبارك الرحمن متماسك، وهذا الشيء لو يثبت لنا حيثبت لنا حاجة واحدة بس، وهذه الحاجة هي إنه إيش؟ أساس البيوت مرة قوي. قدام مدينة ديعين التراثية هذه ايش فيه؟ هذا المنظر، هذه الواحة، قرية وادي ديعين التراثية. هذه هي العين عين بتنزل من فوق الجبل لين هنا، ما شاء الله تبارك الله. قاعد تخرب علي الكاميرا الحين. انتهت جولتنا في وادي ديعين التراثية. خلينا دحين نروح للمكان اللي بعده. واو يا عيال على المنظر، صلاة على النبي. يا واد شوف كيف، يا واد شوف الجمال كيف، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف الجمال كيف يا معلم زلمة. شيء خطير يا زلمة، شيء خطير. واو والله مرة جميل، مرة جميل. شايفين هذه الحبال يا شباب؟ النط الحر
ابو ادغال ادغال ادغال، شوف كيف صراحة شيء فوق الخيال، كأنك في اندونيسيا، كأنك في الدول هذه حقت شرق اسيا يا اخي، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف كيف المناظر، ما شاء الله. الصخرة سبحان الله يا ولد، صخرة كاملة كذا، حجرة جبل كامل. إلهي الصخرة اللي من تحت كنا نشوفها كذا كانت مرة شكلها جميل، هذه وصلنا عندها. طريق جدا صعب، جدا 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 صعب. ايش تقول؟ جدا جدا جدا. كل هالطلعة وكل هالتعب وكل هالطرق الخطيرة لحتى نوصل لمنتجع الكهوف. سبحان الله، شوفوا كيف تراسيم. حمامة يا خوام. وين حمامة؟ هذا خفاش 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 خفاش. ايوه، شوفوا كيف تراسيم الصخور، وهذا طريق تمشي منه السيارة. شيء يدعو للعجب يا اخي، سبحان الخالق. كيف تراسيم، واو. بيت الشجرة. بيت الشجرة. السعودية صراحة صدمتني يا شباب، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن.